السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا قضيان الشهر. قبل ما نبدا الفيديو تاعي ما ننساش نترحم على موت الزلزال تاع المغرب الشقيق، ربي ان شاء الله يرحمهم ويرزقهم الفردوس الاعلى ان شاء الله، ويشفي الجرحى ويشد بأزرهم يا رب. بسم الله. التنظيف ما كانوش خاصيني بزاف، جبت هذا ايزيس الكبير يدير 30,000، وهذا يشد لي مدة شهر. نحطوه في قارورة صغيرة ونزيد له شوية ما، يعني نصف وحدة نزيد نعمرها في قرعة وتشد لي حتى الجافيل. شوفوا نشري تاع ليتلا ويشد لي الشهر. هذا ال savon poudre للغسيل باليدين، شريت هاد الصغيرة تكفيني. les sachets congélation اللي كانوا خاصني، زائد les gobelets هادو تاع قهوة كحلة. تعرفوا الدراري des fois يكونوا خارجين هكداك بلا قهوة ولا ما عندهمش الوقت يدوها معاهم في يدهم، هادوك c'est pratique. هادوك والورق يعني تاع كل شهر كيما نشروهم، هادي ما تخطيناش. الناموس تاع la paille، الخل التنظيف. العدس هذا دار 31,000 للكيلو. اللوبيا شريت رطل تكفيني الشهر، هي واللوبيا قيس كيلو ما بين لوبيا حمراء ولوبيا بيضاء. اللوبيا الحمراء دير 20,000 واللوبيا البيضاء دير 14. المقارون شريت هذاك تاع 9,000، وشريت واحدة تاع سيم اللي دير 6,000. وطبعا دايما نشري هاد المقارون complet يدير 12,000، بصح ما شاء الله مفيد. وهكذا اختي ولا بنتي باش تنوعي في الماكلة تاعك، ما تجيبيش دايما اشياء كيف كيف. وهذا لاتاي تاع الشهر، وهذه القهوة، انا القهوة وحده تشد لي شهر كامل. 2 لترات تاع زيت، يعني ما تصدقونيش كي نقول لكم 2 لترات تاع زيت يشدوا لي شهر. باطا طوماطيش، يعني سي نقص في ال tomate concentrée، جبت غير باطا كي نحتاج ساعة على ساعة ندير موافة نحطها في ال congélateur. شريت طعام مفتول باليد تاع القمح الكامل le blé complet، وهذا الطعام تاع البلوط، بصح الطعام تاع البلوط غالي شوية ويدير 28,000 للكيلو. بصح انا نفضل نشري هذا الطعام على الطعام هذاك الابيض اللي غير ناكلوه غير سكريات برك، ما فيه حتى فايده. طبعا ما ننساش sachet تاع الكرانطيطه محبوبه الجماهير، هذه سلكت الحاصلين وسي. وشريت فرينه الكاملة 5 كيلو، هذه فرينه روعه روعه، ندير بها المخبوزات، ندير بها الخبز، ندير بها الفطير، ندير بها كلش ما شاء الله، même للدراري فايده. شريت العلبة هذه تاع الجبن بربان اللي دارت 31,000، وهاد الياغورت روعه روعه جربوه تاع شركة وطنية، هادو 5 ب10,000 وبنين روعه. وهاد الشركة روعة تخدم بأشياء طبيعية وما تزيدش المواد، يعني الزيادة هادوك السين وهادوك الإضافات اللي يضيفوهم للتحضيرات الجبنية. كيما هذا اللي شريتو تاني نفس الشركة، شريتو جبن فروماج وليس تحضيرات جبنية، هذا دار 24,000. هاوك شوفوا المكونات كي تشوفوا ديروا capture تصيبوا ما كان لا سين لا او لا rien du tout. الشهر المقبل ان شاء الله الى رحت ندير لكم جولة في كامل هاد ال supermarché وتشوفوا واش كان واش عندهم. وطبعا هادو الاشياء المعتادة، الحليب انا كي نشري هكذا صغير، هذاك الصغير يشد لي الشهر، غير كاش ما نسحق مغرفه الحاجة نعجنها مخبوزات ولا les surtout les soufflés ولا البريوش ولا. هادو شريتهم promotion زوج ب10,000، dentifrice، معجون اسنان. هذا رب التمر دايما لازم يكون عندي في الدار، خطرات ندير به des gâteaux ونحتاجو هذا رب التمر مليح للصغار والكبار. شريت اللوز يقيس 30,000، دار 145 للكيلو، او نقص شوية اللوز. والزيتون dénoyauté طبعا، زيتون بلا عظم، شريت قيس 15,000. وشريت هاد ال compote sans sucre، يعني كل ما نصيبهم في طريقي نجي. هاد كومبوت 4 ب18,000، 18,000، كانوا يديروا حتى 25,000 الربعة، نقصوا لهم. ولا كي هاد ال supermarché يحل جديد صافي الاسعار راهي في متناول الجميع par rapport les grands supermarchés واحد اخرين. طبعا هذاك الفروماج شريتو للطياب. شريت هذا l'eau de rose، ما يديرش بزاف bio، يعني كي يقولك bio صافي طبيعي. هاد l'eau de rose دار 13,000 برك. ان شاء الله تكونوا استفدتوا خياتي بناتي ولو بالقليل بهاد القضيان، باش نوري لكم juste ماشي افتخار ولا غير باش نوري لكم الاشياء اللي راهي تتباع، surtout اللي متواجدين في النواحي اللي راني نهضر عليها، يروحوا يستفادوا ويستفادوا من الاسعار ومن الاشياء الطازجه يعني والطبيعيه مليحة. وهذا طريقة اللوبيا، لازم دايما كي نشري هكذا لازم اللوبيا نشمخها، parce que نحطها في ال congélateur احسن. كيما هذا الرطل يشد لي قيس زوج خطرات، وهاد البيضة aussi تشد لي قيس deux fois كي يتنفخوا ان شاء الله. نقطر ونحطهم des sachets صافي. هاي عندي تاع الشهر اللي درتها خطرة في الاسبوع، هاي عندي 4 خطرات. لازم تكوني منظمة في حياتك ومنظمة في وقتك وفي كل شيء. والطعام هذاك ما نخليهش في dans les sachets تاعو هذاك، on sait jamais ينتقبو ولا كاش حاجة، صافي لازم لهم بلاره bien. وكي نجبد نطيب وني غارقة بلارتي هكذا ما يصرالو والو، طعامه محفوظ. ما تنسونيش بال like والاشتراك اللي يشوف قناتي للمرة الاولى. واذا عجبتك القناة اختي ولا بنتي انضمي للقناة، ما تخسري والو، اذا ما استفدتي ما تخسري والو. وشكرا لكم كاملين على المشاهدة، ربي ما يحرمنيش منكم ان شاء الله، ونكون في حسن ظنكم. ما تنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وتذكروا الله في كل شيء واستغفروه، طيح البركة ان شاء الله في المصروف وفي قضيان في كل شيء في البيت حتى في صحتنا. وهذا اللوز اللي شريته شوفوا كي نغسلوه يخرج منه، وكاين اللي يحكموه هكذا كي يبدا ياكلوه من عند البائع، صح لا لازم تغسليه très bien حتى يروحوا له كاع. شوفوا هذوك المواد اللي يحطوهم من الفوق باش ما يخسرش، خاطش هذا جاي من الخارج ماهوش تاع الجزائر. نغسلو مليح ونشفو في المقله، ولما ينشف نحطو في بلاره، كي نحتاجو نجبد واش نسحق. لازم تكوني هكذا، النظام ثم النظام. كما قلت لكم لقيته رخيص 145 الكيلو، بصح ما قدرتش نجيب plus parce que على حساب ميزانيتي انا كنت دايرة 700,000 للقضيان، جاتني 680، يعني هما هذيك 20,000 شريتها شوية بيض. كما ديريش هكذا اختي ولا بنتي، ما تلمي حتى حاجة، ما تحطي حتى حاجة بجهة، حتى دورو ما تخطيه de côté لو كان ما تكونيش هكذا تمشي بالورقة والستيلو والنظام. اني نهضر مع اللي حبت دير التاويل، لازم تكون منظمة وتعرف كيفاش تمشي، وكي تخبي زعما دورو ما تروحش تجبدو. هيا سلام.